السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. كي راكم حباباتي وكي راكم خياتي؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كي عشيتو؟ كي راكم دايرين مع الصحة؟ اليوم جيتكم بالعشاء تاعي، وقبل العشاء الروتين، غسيل المواعين. بعد كل حاجة نديروها تلقاي مورايها روينه. كنت تعرفوا درنا l'anniversaire وكاع، راكم تشوفوا الروينه اللي قعدت لي. معليش، 5 دقائق نغسلو دوك المواعين وكاع. شوفوا والله تبارك الله ما شاء الله، الله يكثر الخير. شوفوا فلفل، قلت هكا ندير شوية العشاء، بصح قلت محال ندير العشاء اليوم. اختي راها غادي دير الطعام، قالت لي ما ديريش العشاء دوك نجيب لك الطعام. ايا نستناها تجيب لي الطعام للعشاء، وانايا قلت ن profiter كي ما كانش العشاء ما غاديش ندير كاع. يا ربي نشوي واحد زوجويه نتاع فلفل ونقليه. ها ماما، صح هذه هي البنات. ونجو نضربو طلع على هذيك المينوشه، هذه المينوشه تاعنا راه الظلمة راها تبان مليح. دير لها bye bye المينوشه. بابا. bye bye. هيا دي المينوشه تاعنا. البنات كي نقعد نصور تقعد تشوف فيا. bye. bye. راني مربيتها مع ولادي ولفناها، والله غير ولفناها. دروك هي كاع حليت الباب وما بغيتش نبلع. شوفوا البنات، درت لها غير هاد الشباك باش شغل ولدي قاعد يبغي يشوف فيها بزاف وكاع. هيا درت لها غير هاد الشباك وما بغيتش نبلع عليها الباب. شوف رانا حالين عليها الباب وخليناها تدور هنايا، خطره خطره نقيو عليها. المهم البنات، درك قلت لكم غادي نغسل دوك المواعين، استناو معايا. عدنا للروتينات البنات، ما غاديش نغيب معاكم، نبقى كل يوم نحط لكم فيديو الصباح وفيديو العشية. ترقبوا ان شاء الله، ان شاء الله الا كنا من الحيين البنات. والله غير والفتكم ووالفت كل يوم نحط معاكم فيديو. المهم البنات، هنا بديت راني نغسل في المواعين. شوفوا يا البنات، لو كان جيت ندير الروتين تاع كاع النهار فيديو 30 دقيقة وما نكملوش معاه. هذيك هي اللي قلت نقسموا النهار، هذه هي نقسموه على زوج فيديوهات وكاع معليش على ثلاثة. كيما نهار اليوم درت الروتين نتاع الصباح والفيديو تاع l'anniversaire، وهذا قلت حتى الغدوه نطلقه معاكم. هذه هي الغدوه مع نص نهار ان شاء الله نطلقه باش تشوفوا اختكم كيفاش راها تفوت نهارها. ان شاء الله نولي نختصر وندير لكم غير فيديو واحد في النهار تاع كاع النهار، في اخر النهار نطلقه معاكم. هذه هي البنات كما راكم تشوفوا، هذا هو الروتين تاعنا تاع كل يوم. المراة ما تكملش، ما تكمل تسياق، ما تكمل غسيل، ما تكمل الاخر. انا عاود راه عندي الخدمة بزاف، والله يا البنات راه عندي الخدمة، ما نحكي لكمش. ومعليش نهار كل نهار وبركته. وغدوه ان شاء الله ندير لكم فيديو تاع الخدمة اللي راها عندي. والله يا البنات تامنوني راه عندي قفطان خاطر راني حليت نصه، وقلت ما نزيدش نحل حتى نوري ندير لكم فيديو واش حليت فيه واش قلت ندير لكم فيديو باش تشوفوه. هذه هي البنات، انا نكمل نغسل المواعين ونعاود نوري لكم كي نشوي الفلفل. شوفوا معايا البنات هاد ال service درته لهنا في الكسكاس، كنت حتى نرده لبلاصته خاف عليه يتهرس يبقى في خاطري. déjà راح لي service ابيض، والله لا كل خطره تروح منا حاجة. déjà فنجان انا هرسته. ايوا البنات نحكي لكم حكاية نضحككم. تخيلوا انايا كنت رافده هكا فنجان في يدي وكل شيء، وطاحت هرس، طارت له يده. ولدي كان معايا، شي يقول لي يا البنات سمعوا النعجه، شي يقول لي، قال لي يا ماما يا صوتي روحك. قلت لها علاش؟ قال لي واه هرستي الفنجان، اي صوتي روحك. قال لي يا ماما لو كان هرستها انايا لو كان كليتيني بالضرب. شوفوها يا البنات انايا، قلت لها عندك الحق ولا لا. بصح من تما وليت ما بقيتش نهضر معاهم كي نهرس كاش يهرسوا كاش حاجة ولا ما بقيتش نقول لهم علاش، خاطرش صرات لي انايا وهرست قدامهم. هي قال لي يا صوتي روحك. شوفوا البنات معايا هنا راني نوجد في هذا الفلفل، كنت نقليه julienne. شوفوا معايا البنات يجي شباب نقليه julienne، وقلت انا في طريقي نشويه كاع باش غدوه نعاود الصيب نديره بالفلفل بالطوماطيش والثوم. سمعتوا معايا النعجه كانت ساكته، هذا وين راها باع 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 باع. ها شوفوا معايا البنات، هاي كي تشوفني نصور تجي تقعدي تشوف فيا. ولفناها البنات ولات فرد من العائلة. هنايا حط لها شوية هذيك النخاله كلات، قالوا له شغل ما تكتر لهاش، دير لها غير شوية صباح وشوية عشية. ايا رانا متهليين فيها بلا مجال عيد، نعيدوا عليها ربي يخليها ان شاء الله وربي يبارك لنا فيها. هذه هي البنات اليوم، هذا هو الروتين تاع اليوم تاع العشاء. دوك نعاود نوري معاكم كي تجيب لي اختي الطعام، نوري لكم الطعام اللي دارته لنا. دوك على بالي ما تزوقهليش، تقول غير اختي معليش هي تعطيه لي غير هكاك. هذه هي البنات، شوفوا معايا البنات كي تحكمنا الراحة النفسية كي نغسلوا دوك المواعين. شوفوا معايا البنات، انا نكمل نشوي هذا الفلفل ونعاود نوليكم. هاي البنات هادو كاع نديرهم في الشبكة parce que غدوه ان شاء الله ندير لكم واحد ال recette تاع فلفل تاع الكوكو ان شاء الله يا ربي. ثاني نبغي البيتزا بالفلفل، انا بها اللي قلت نخلي هذه شوية. حنايا غدوه حنايا دوك ندير فلفل بالاخر بالثوم والطوماطيش، وهنايا غادي ندير اليوم غادي نديره غير julienne، نقليه julienne في الزيت وناكلوه مع شوفوا عندي problème مع الحيط، كل ما نشوي الفلفل يكحل لي الحيط، مزيان جاي يطير كل ما كاين غسله. فكاين شي بلايص شوفوا البنات يقعدوا. المهم يا بنات هذه هي تمارة تاع المراة، من بعد ان شاء الله نعاود نوري لكم العشاء تاعنا. وخر وخر وجهك، وخر وخر، روح. المهم البنات هنايا جابوا لي هذيك الطعيمه، الله الله اتعشينا وما كان راح الحال، ما بغيتش نمونطي الفيديو في نهاره، قلت حتى لليوم ان شاء الله ونحطه معاكم. مع السلامة، وفي الفيديو القادم ان شاء الله مع روتين جديد ولا وصفه جديدة ولا تحويسه جديدة. هذه هي البنات، والفتكم وان شاء الله تكونوا والفتوني حتى نتوما، ومع السلامة.